مساكم الله بالخير. اليوم حكلمكم عن موضوع الكحة التعودية أو السايكولوجيكال كف أو الهابيتشوال كف اللي هي كحة العادة، والفرق بينها وبين الكحة المرضية. أول شيء، الكحة العادة أو كحة التعود هي عادة تأتي بعد حدوث مشكلة تنفسية كالتهاب في الحلق مثلا أو زكام. بعدين يبدأ الطفل أو الشخص يتعود على هذه الكحة، يبدأ يكح بشكل متكرر، يعني خارج عن إرادته. تلاقيه يكح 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 بدون ما يتحكم في نفسه، وهي كحة تعودية. الميزة في هذه الكحة أنها تختفي في مرحلتين أو في حالتين. الحالة الأولى أنه أثناء اللعب بالنسبة للطفل أو الكبير اللي يكون منشغل يعني بأداء مهمة معينة تختفي هذه الكحة، وأثناء النوم تختفي تماما. نحن نعرف أن الكحة المرضية اللي بسبب مشكلة في الجهاز التنفسي العلوي أو الربو هي تزيد حدة أثناء النوم. إذا الكحة التعودية أو الكحة النفسية يعني اللي هي سايكولوجيكال كف، هذه عادة تأتي أثناء النهار، لما الإنسان يكون يعني مسترخي وجالس يفكر في كحته. كل ما فكر في الكحة كل ما بتزيد. أما الكحة المرضية فهي تزيد علينا أكثر شيء في النوم. والكحة التعودية اللي ذكرت لكم من شوي تختفي أثناء النوم. بتيجي الأم تقول لك والله يا دكتور هو نايم تختفي، بس وهو جالس بتجي، وهو يلعب مشغول في لعب مثلا بلاي ستيشن أو بالجوال وذهنه مشغول بهذه اللعبة بتختفي. طبعا نحن نميزها بالفحص الإكلينيكي، وما في أي علامات أيضا موجودة في الصدر أو حاجة. الشيء الآخر من العلاج البعد عن الأشياء المشروبات الباردة لأنها بتهيجها، وعدم تأنيب الطفل أو عدم يعني أمره أنه يوقف، لأنه ما يقدر. بس ممكن نحن نوقفها بإعطاء الطفل مهمة حسابية. مثلا أنا بالعادة أقول له احسب من 20 إلى 1 أو سمع سورة قرآن في ذهنك. الهابيتشوال كف أو سيكولوجيكال كف هي موجودة للأسف ومنتشرة، وكثير من الأحيان يساء فهمها على أنها ربو أو حساسية، وتعطى بخاخات وأبخرة والشغلات هذه وكلها ما لها داعي. لكن نحن نعرف أنه قلت لكم من شوية الستريس، لما يكون الطفل أو المريض في حالة ستريس، يعني مثلا تفكير في امتحان أو الشخص الكبير يعاني من مشاكل نفسية، تزيد هذه الكحة التعودية أو الكحة النفسية. والأشياء الباردة زي ما ذكرت لكم تزيدها. نحن بالعادة نقول العسل بالليمون الدافي بيخفف، المشروبات الدافئة بتخفف من هذه الحدة. بالنسبة للأطفال أنا أنصح إنه ما نضغط على الطفل ونقول له لازم توقف لازم توقف. نشجعه إنه هذه ليست مرضية، ونعطيه بعض التشجيع إنه والله لو قدرت توقفها أنا بعطيك مثلا مكافأة معينة. أنا بالعادة أقول لهم زي ما ذكرت لكم أعطيه مهمة حسابية، مثلا يعد من 20 إلى 1 أو يسمع سورة قرآن. أخيرا أنا أحب يعني أطمن إنه هالكحة هذه ما هي مزعجة ولا تعني وجود مرض، بس مشكلتها أنها مقلقة للأهل ومقلقة للطفل. يعني بيشوفوني بيكح، أنا بيجون عندي في العيادة بيجلسوا بيكحوا طول الوقت، ولما أبدأ أسألهم أو أبدأ أناقشهم أو أبدأ أفحصهم أو أبدأ أضعهم أمام تحدي معين وأقول والله لو ما قدرت تكح لمدة دقيقتين أنا أعطيك جائزة، ففعلا يعني يوقفوا عن الكحة هذه، لأنه هي كحة إرادية. يعني إذا هو بدأ يفكر في الموضوع حيكح، بمجرد ما ينشغل ذهنه عن هذا الشيء حتختفي. لذلك هي تختفي في النوم، لأنه مخنا في النوم يكون نائم ما يؤدي أي مهام. أطمنكم ما منها أي مشاكل، ولا تقلقوا منها، ولا نبالغ في العلاج. يعني لا نصب لهم أدوية ونبالغ في العلاج وأشعة ولا شغلات هذه، لأنها كلها ما لها داعي. اطمنوا، ولو في أي قلق أو شيء خلوا الطبيب يشوفكم. تصبحون على خير.